مساء الخير ومرحبا بكم بفيديو جديد على القناة. قضيتنا اليوم غريبة يشملها الغموض. سنحاول حل بعض الألغاز بها معا، لكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو، تفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. الآن لنتعرف على تفاصيل القضية. ولدت إدريان ساليناس بالخامس من شهر نوفمبر من سنة 1993. والداها سوزان وريك ساليناس. كانت إدريان مقربة جدا من والدها، فقد كانت تجمعهما علاقة وطيدة. كانت فتاة مرحة دائما تجدها مبتسمة، وكانت تربطها علاقة مع شاب اسمه فرانسيسكو. كانا يعرفان بعضهما لمدة طويلة، لكن علاقتهما لم تكن جدية، كانت كعلاقة مفتوحة لسنوات عدة. كان هذا فقط بالنسبة لفرانسيسكو، أما إدريان فقد كانت تريد أن تطور من العلاقة، وبالنسبة إليها كانت تعيش علاقة جدية. سنة 2013 كانت إدريان بسن 19، وكانت ترتاد جامعة جيروي بأريزونا. كانت تعيش مع صديقتين لها، شيني وريبيكا، بمجمع سكني بنفس المدينة. بال14 من شهر يونيو من نفس السنة، كان يوم جمعة على الساعة 10 مساء، نظمت الفتيات حفل عيد ميلاد لصديقة لهن، وحضر الحفل 40 شخصا، أغلبهم طلاب من الجامعة. وعندما نتكلم عن حفل مثل هذا بأمريكا نتكلم عن الكحول والموسيقى الصاخبة. وحسب تصريحات رفيقات إدريان بالسكن، تقولان أن إدريان وفرانسيسكو لم يتوقفا عن الشجار تلك الليلة، لأن فرانسيسكو كان يكلم فتيات أخريات. نشب شجار حاد بينهما، فقرر الخروج من الحفل والذهاب إلى شقة فرانسيسكو. ركب بسيارته، كانت شقته غير بعيدا عن شقة إدريان. وصلا هناك على الساعة 2:30 صباحا. عند وصولهما ظلت إدريان تتشاجر معه، وأخبرته أنه لم يعرها أي اهتمام بالحفلة، وكان يغازل فتيات أخريات. اشتد الشجار بينهما، فقررت إدريان الخروج من شقته والعودة إلى شقتها مشيا على الأقدام. وكان الوقت متأخرا جدا، بذلك الوقت كانت 3 صباحا، لذا قرر فرانسيسكو اللحاق بها. ركبت معه بالسيارة، وبالطريق بدأ الشجار بينهما مرة أخرى. عندما توقف فرانسيسكو بشارة حمراء بالطريق، خرجت إدريان من السيارة وأكملت الطريق مشيا. اتصل فرانسيسكو بصديقتيها وأخبرهما أنها ستعود لوحدها إلى الشقة، وكانت هذه آخر مرة يراها فيها. بعدها بمدة عادت إدريان إلى شقتها، حيث كانت لا زالت الحفلة هناك. تقول صديقاتها أنها كانت مستاءة جدا. ذهبت إلى غرفتها، وضبت حقيبتها، وأخبرت صديقاتها أنها ستعود إلى شقة فرانسيسكو. حاولوا إيقافها، لكنها كانت تبدو مستاءة جدا، وزيادة عن هذا كانت قد احتست الخمر بالحفلة. حاولوا إيقافها لكي لا تقود سيارتها بتلك الحالة، لكن محاولاتهم باءت بالفشل. ركبت سيارتها وذهبت. قبل وصولها إلى شقة فرانسيسكو اتصلت به عدة مرات، لكنه لم يجب على الهاتف. وحوالي الساعة 4 صباحا تلقت الشرطة اتصالا من عامل ستاربكس كان بطريقه إلى العمل. أخبرهم أنه رأى سيارة تقود بسرعة جنونية، مما أدى إلى ثقب بعجلتين بالسيارة، وأكمل السائق الطريق رغم ذلك. عندما تفقدت الشرطة لوحة السيارة وجدوا أنها تعود لإدريان. كانت
قد عادت إلى شقتها مرة أخرى، غيرت ملابسها وتركت مفاتيح سيارتها على السرير. بدأت تتصل مرة أخرى بفرانسيسكو وبعثت له رسالة نصية تقول فيها أنها ستأتي إلى شقته، وبما أنها لا يمكن أن تقود سيارتها قررت الاتصال بشركة لسيارات الأجرة. أخبرته أن يلتقي بها قرب متجر EMPM، لكن عند وصول سيارة الأجرة إلى ذلك المكان لم يجد إدريان. اتصل بها، أخبرها أنه بانتظارها هناك. أجابته أنها قادمة لينتظرها لبعض الوقت. انتظرها لمدة لكن بدون جدوى. اتصل مرة أخرى لكنها الآن لا تجيب على الهاتف. إذن بالطريق إدريان من شقتها إلى متجر EMPM كانت قد اختفت، ولبقية اليوم ب15 من شهر يونيو لم يسمع أي أحد خبرا عنها. طوال اليوم لم يلاحظ أحد غيابها، لأن صديقاتها ظنوا أنه ربما إدريان رفقة فرانسيسكو، وكذلك فرانسيسكو ظن أنها بشقتها. حل يوم الأحد وكان ذلك اليوم عيد الأب. استيقظ والد إدريان وكان ينتظر اتصالا من ابنته بمناسبة عيد الأب. كانوا قد خططوا لتناول العشاء معا بهذه المناسبة. ظن أنها ربما مشغولة، لكن عندما مر الصباح بدون أي اتصال أو رسالة نصية من إدريان، هنا حين قلق والدها كثيرا. ذهب إلى شقتها، دخل غرفتها لكن لا وجود لإدريان. بدأ الاتصال بأصدقائها لكن لا أحد يعرف مكانها. بعدها اتصل بفرانسيسكو، أخبره أنه هو كذلك قلق بشأنها لأنها لم تكلمه منذ يوم السبت. وهنا حين قرر والدها الاتصال بالشرطة للإبلاغ عن شخص مفقود. بدأ على الفور والد إدريان وفرانسيسكو البحث عنها، وب17 من شهر يونيو يوم الاثنين خلال بحثهم قرروا اتباع خطواتها، فوجدوا سيارتها مركونة بنفس المكان الذي تركتها به عندما وقع العطل بالسيارة. اتصل بالشرطة لإخبارهم بهذا، فتم أخذ السيارة للفحص من أجل الحصول على أدلة. عندما فتشت الشرطة السيارة وجدوا هاتفاً ومذكرة ملاحظات. أخذوا صوراً لها وصوراً للهاتف والمذكرة وأعادوا السيارة للعائلة. لكن محققاً بالقضية اكتشف أن الشرطة لم تفتش السيارة فحصاً دقيقاً، فقط أخذوا صوراً لها. اتصل بالعائلة، أخبرهم هل بحوزتهم الأغراض التي عثروا عليها بالسيارة. أخبرته العائلة أن الهاتف ليس بحوزتهم. غير معروف كيف اختفى هاتفها أو من أخذه. يقول المحقق المكلف بالقضية أنهم حاولوا اتباع أي أثر قد تركته إدريان، لكن لم تكن هناك كاميرات مراقبة كافية لمساعدتهم، فقرروا تركيز اهتمامهم على فرانسيسكو. خلال استجوابهم له قال أنه رأى إدريان آخر مرة عندما خرجت من سيارته وذهبت إلى شقتها مشيا على الأقدام. عندما سئل عن السبب لما لم يجب عن اتصالاتها أو رسائلها النصية، قال أنه كان نائما. أجرت الشرطة فحصا بجهاز كشف الكذب له 3 مرات، نجح بها كلها. تقول الشرطة أنه ليس له علاقة باختفاء إدريان، بل كان متعاونا جدا معهم. وعندما استجوبت الشرطة رفقاءه بالسكن للتأكد من حجة غيابه، أكد أصدقاؤه كذلك أنه كان نائما بذلك الوقت، وأنه باليوم الموالي عند استيقاظه من النوم كان قلقا جدا على إدريان لأنه لم يستطع الاتصال بها. تم استجواب رفيقتي إدريان بالسكن، قالوا أنهم رأوها مرتين تلك الليلة. المرة الأولى عندما كانت تتشاجر مع فرانسيسكو، والمرة الثانية عندما عادت إلى الشقة
ووضبت حقيبتها، ثم أخبرتهم أنها ستعود إلى شقة فرانسيسكو. وبالمرة الثالثة عندما عادت لتغير ملابسها لم يرها أحد. عند استجواب الشرطة لكل أصدقائها وكل من حضر الحفلة تلك الليلة، قرروا أن يحولوا اهتمامهم نحو سائق الأجرة. كاميرات المراقبة التقطت تلك الليلة أن إدريان لم تصل أبداً إلى المتجر، لكن رغم أن سائق الأجرة لم يقلها من المتجر، ربما التقى بها بالطريق. استجوبت الشرطة صاحب شركة سيارات الأجرة اسمه توماس، دلهم على السائق الذي كان من المفترض أن يقل إدريان تلك الليلة، والذي كان ابن صاحب الشركة. أجرت الشرطة مكالمة هاتفية مع صاحب الشركة وسائق الأجرة للتكلم عن ليلة اختفاء إدريان، وخلال هذا الوقت كان سائق السيارة الأجرة يقل زبناء له. بعدها بمدة اتصل الزبناء بالشرطة وأخبروهم أنهم كانوا خائفين جدا لأن السائق لم يتوقف عن التحدث عن إدريان، يقول: أنا آخر شخص تكلمت معها قبل أن تختفي. بعدها توقف ليأخذ استراحة، نزل من السيارة وأخرج منها منشارا، ثم أخبرهم: أتساءل كيف وصل هذا المنشار إلى هنا. وهنا حين بدأت الشرطة تشك بالسائق، وبدأوا مراقبة كل تحركاته. بدأوا ملاحقة السائق لمدة 3 ساعات. بعدها لاحظوا أنه ينعطف لعدة مرات، كأنه يحاول التأكد إذا كان شخص ما يتبعه. وعندما تأكد أن الشرطة تلاحقه، بدأ يقود السيارة بشكل جنوني. بعد مراقبتهم له، ذهبوا إلى بيته ليخبروه أنه يجب اصطحابه إلى مركز الشرطة ليجري فحص جهاز كشف الكذب، لكنه رفض ذلك. وهناك تسجيل صوتي لمحادثته مع الشرطة، استمعوا معي. Just knock that out. I can give you a ride. I don't want to do it, man. Why is that? Why wouldn't you want to? Because I don't trust those things. I don't know. The lawyer said not to. What lawyer? I personally don't care. I just Well, I didn't think the you lawyer cared. said not to because and not to talk to you guys anymore. And not to talk to us. Yeah, because you're really hassling me at this point. No. You know, I'm a hard worker. A lady called me. I went there. She wasn't there. End of story. If you guys don't believe it, go get a warrant. Take me to jail. هذا ما قامت به الشرطة بالضبط. أحضروا مذكرة تفتيش للبحث بسيارته وشقته، وكذلك أخذ عينات للحمض النووي. خلال بحثهم بسيارته لم يعثروا على أي شيء. عندما تم اصطحابه إلى مركز الشرطة كان بدون قميص، وتصرفاته غريبة جدا. Treating me like a criminal, and I'm Absolutely not. You are too. You guys are treating me like shit, dude. All I do is drive a taxi, and you guys have put handcuffs on me. You've taken me from my house. This isn't right, man. You guys even said that you saw it on the tape that I was there and the girl wasn't there. Why are you doing this? To satisfy the family? بعد أسبوعين من استجوابه، اتصلت امرأة بالشرطة، لم تصرح عن هويتها، تقول أن فرداً من عائلتها يعيش قرب سائق الأجرة، وأنها بنهاية الأسبوع الذي اختفت به إدريان سمعت صراخاً يأتي من شقته. حاولوا البحث مع هذه السيدة لتعطي تفاصيل أكثر، لكنهم لم يستطيعوا الوصول إليها. استجوبوا كذلك توماس صاحب الشركة، أخبرهم أنه هو وابنه ليسوا لهم علاقة باختفاء إدريان، وقال أنها ربما أقلتها سيارة أجرة أخرى. وبعد شهر من اختفاء إدريان، ذهب توماس صاحب الشركة إلى جانب شقتها وبدأ يصور فيديو وضعه على يوتيوب. وضع له عنوانا المراهقة المختفية، وبدأ يمشي نفس الطريق الذي كانت لتسلكه إدريان للوصول إلى المتجر الذي كان من المفترض أن تأخذ سيارة الأجرة بقربه. وبعد شهرين من اختفاء إدريان، تم العثور على عظام بشرية كانت قد مرت عاصفة قوية بالمكان،
وعندما توقفت خرج رجل ليرى الخسائر التي خلفتها العاصفة، فإذا به يجد عظام أرجل بشرية، وكانت هذه البقايا تعود إلى إدريان. وبالحالة التي وجدت عليها كان من الصعب عليهم تحديد سبب وفاة أو أي أدلة، والمؤسف أنهم لم يجدوا جثتها كاملة، فقط بعض العظام. عندما تلقت عائلتها خبر العثور عليها صدم الجميع، لكن الآن كان هدفهم الوحيد هو العثور عن من ارتكب الجريمة. الآن الشرطة لديهم جثة إدريان، لكن ليس لديهم مسرح جريمة للبحث عن أدلة، لأنهم كانوا متأكدين أن المكان الذي وجدت به إدريان فقط بسبب العاصفة انجرفت جثتها إلى هناك. ومرت 2 بدون أي خبر، حتى سنة 2015 اتصل رجل اسمه كين بالشرطة وأخبرهم أنه يجب أن يبحثوا مع صديقه براين. كان براين وكين صديقين لفترة، حتى سنة 2015 بشهر يناير تم اعتقال براين لتورطه بجريمتي قتل في حق شابتين بسنة 1992. وبسنة 2013 كان براين قد ارتاد حفلة تبعد ميلا فقط عن شقة إدريان، وكانت هذه الحفلة بنفس اليوم الذي اختفت به. يعني هل يمكن أن تكون هذه فقط صدفة؟ كما أن كين أخبرهم أنه سبق وذهب مع براين لنفس المكان الذي وجدوا به إدريان. الآن براين بالسجن لسبب الجرائم التي ارتكبها، والشرطة تعتبره مشتبها بالقضية، لكن بما أن جثة إدريان كانت متحللة جدا لم يستطيعوا أخذ عينة حمض نووي ومطابقتها لبراين. لكن الشرطة لم تستبعد كذلك سائق الأجرة وفرانسيسكو. إلى هذا اليوم تبقى ليلة اختفاء إدريان لغزا. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية القصة. أتمنى أن يكون قد أعجبكم الفيديو، وأخبروني بآرائكم بالتعليقات. هل سائق الأجرة هو المسؤول عن الجريمة أم فرانسيسكو، أم أن وجود براين المجرم بنفس المكان عند اختفاء إدريان لا يمكن أن يكون صدفة؟ نلتقي بالفيديو القادم، مع السلامة.